السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، في حلقة اليوم غادي نحضروا وصفة جد قوية، وصفة من وصفات زمان، وصفة مغربية لتقوية المناعة، لعلاج الالتهابات المرتبطة بالجهاز التنفسي وكافة الالتهابات الأخرى لمقاومة السرطان. وصفة بمكونين اثنين كما تلاحظوا معي، عندنا حبة البركة ولا السانوج، فكثير الناس اللي ما كيعرفوهاش كيتسمى البلاك سيد باللغة الإنجليزية، أو الكمون الأسود. هو هذا. كنجيبوا واحد 25 غرام، وكنجيبوا واحد نصف كيلو ديال العسل، ويفضل عسل الزعتر، ان لم يكن فعسل الليمون يكفي. كنطحنوها بشكل جيد ونخلطوها مع العسل، وكل صباح ملعقه صغيره في كاس ماء دافئ نشربوها على الريق، فهي جيده لعلاج الالتهابات الفيروسيه، الفطريات، البكتيريا، كذلك لمقاومه السرطان. وصفه العسل والسانوج لحبه البركه جد رائعه للصغار والكبار.